مأجورين ان شاء الله، مأجورين ان شاء الله. مأجور حمود، مأجور. هذه الدموع الصادقة خدمة ابي عبد الله. مأجور ان شاء الله، مأجور. مأجورين ان شاء الله. مأجورين ان شاء الله. ما هي فضل شكسته. مأجورين ان شاء الله، مأجورين ان شاء الله. بالعودة عليكم ان شاء الله، ان شاء الله دموع المغفرة. مأجورين.